السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده وبالذات في مخبوز جايب لكم فيديو للناس بتسألني عليه من كتر الستوري اللي انا بنزله على اليوتيوب. الناس طلبته مني لدرجة ان هم كلموني على الخاص على الواتساب. النهارده جاي يا جماعة اقدم لكم الفطيرة المشلتتة الفلاحي خطوة بخطوة كده ومع بعضينا، بس يا رب نطبقها ونعملها زي ما انا عاملها بالظبط. هتطلع معاك مشلتتة وهتريح دماغك من شراء بتاع المحلات. يلا بينا نشوف الطريقة بتاعت المشلتتة واحدة واحدة في مطعم مخبوز اللي عامل قلبان. يلا بينا. وده كده شكل المحل يا جماعة من بره، عشان لو حد حب يجي يبقى عارف شكل المحل عامل ازاي. هنجيب كده يا جماعة العجينة. اول حاجة هنفرد العجين، نفرد 8 نشبكهم او نمردنهم زي ما احنا بنقول، ونحطهم على بعض عشان يريحوا. طبعا احنا شرحنا قبل كده طريقة عجين عمل الفطير المشلتت عامل ازاي، او الفطير الشرقي او الفطير الحادي. عامة هي كل العجين بنستخدمه بالعجينة دي. بنفردهم كده على بعض يا جماعة عشان خاطر يريحوا معانا ويبقوا معانا مرنين معانا وما يتقطعوش زي ما الناس بتشتكي. عد معايا دي تاني راق، تالت راق، رابع راق، وادي الخامس، السادس، ادي السابع، ادي 8 رقات زي ما انتوا شايفين معايا. 8 رقات دول بعد ما نشبكهم على بعض كده نقلب اللي تحت فوق عشان خاطر يبقى معانا مريح. بنهويها كده واحدة ورا التانية ونقفلها زي ما احنا شايفين. نحط كل عجينة من داخل عجينة. هنبص على طريقة التقفيل ازاي عشان خاطر ما تبقاش عجين في عجين وتكلكع معاك وترجع تشتكي. طبعا نحط الزبدة بتاعتنا من جوه، زبدة بلدي او زبدة نيوزيلندي على حسب استخدامك انت او اللي انت بتحبها، او حتى لو صيامي بتحط لها زيت. لاخواتنا المسيحيين لو بيستعملوا ما بياكلوش سمنة في صيامهم بيستعملوها زيت مطرح السمنة. طبعا بنستخدمها كده راق ورا راق لحد الراق الاخير. والراق الاخير ده عبارة بيبقى عن دبلة. يعني ايه دبلة؟ يعني نخلي العجينة بالطول عشان خاطر نقفل بيها دايرة العجينة. ده كده يا جماعة اللي معانا الراق اللي قبل الاخير، الراق اللي قبل اخر حاجة في العجينة. يعني قدامنا كده عجينة تاني ويبقى كده خلصنا ايه الرقات كلها اللي هي 8 اللي احنا شفناهم في اول الفيديو دول. اتمنى يكون فاهم انا بقول ايه او فاهم انا بقول ايه عشان تبقى المعلومة واصله لك كويس. ده اخر رق يا جماعة. الرق الاخير ده اخر رق في التقفيل، غير الرق اللي احنا بنعمله طوق او دبلة زي ما بنقول، عشان محدش تفهم انه يقول ايه يقول لي ده الرق ده ازاي الاخير ولسه في رق تاني. لا، ده الرق اللي قبل الاخير، ده الاخير في التقفيل. انما اللي في الدبلة ده بيبقى اخر حاجة، بيبقى معمول بطريقة مختلفة غير كل اللي احنا عملناهم قبل دول. هنشوفها دلوقتي بتتعمل ازاي العجينة الاخيرة عشان تبقى تطلع معانا شكل المشلتتة زي ما احنا بنشوفها في المحلات عاملة ازاي. شايفينها غرقانة في الزبدة اهي خالص عشان خاطر تطلع معانا تيست مظبوط. شايفين العجينة عاملة ازاي؟ بقت معايا عاملة زي المسطرة بالطول. همسك العجينة على كفة ايدي كده، بص كده، ونجيبها نلفها ايه زي كأننا بنعمل عليها احزام، بس احنا بنقول عليها في شغلنا دبلة او طوق، واغلبيتها كله بيقول طوق. نلفها حوالين داير زي كده ونسيبها نغطيها كده بمنديل بلاستيك في جنب حتة حرارة كده، جنب فرن، جنب اي حاجة دافية تريح معانا. نديها نص ساعة ساعة، كل ما تريحها اكتر كل ما هتلاقيها ايه تطلع معاك كويسة. ادي المنديل البلاستيك يا جماعة، هنحطها على منديل ونغطيها بمنديل بلاستيك عشان خاطر مفيش تراب ولا اي حاجة تقع عليها تبهدل لك الفطيرة معاك. اتمنى اول حد بيتفرج معانا على الفيديو يعمل متابعة واشتراك في القناة. شفتها كده انا حطيتها جنب الايه جنب الفرن في حتة دافية عشان خاطر تريح معايا اسرع. بعد ما ريحت بروح افردها من كل ناحية، كل ناحية قد بعض، ما ادوس على ناحية وناحية لا، عشان ما تطلعش معايا رفيعة، تطلع معايا كلها سمكها واحد. شايفين عاملة ازاي؟ كلها سمك واحد. طبعا انا حرارة الفرن عندي طوب حراري، ما عنديش تايم
للحرارة اللي عندي. دي فرن حراري بلدي اللي هي بتوع الفطاطرية اللي معروفة في اي مكان. هنشوف زي ما انتوا شايفين كده، ده الصاج اللي بسوي بيه، بيكون ايه في الفرن على حرارة. لو انت عندك فرن كهرباء حرارتها بيبقى فوق 380 وتحت 350. بنفردها كده ونلفها في كل حتة سخنة في الصاج عشان ايه تلزقش معانا. سهلة يا جماعة وبسيطة خالص. بعد ما اتشمعت كده بروح قلبها الناحية التانية عشان خاطر ما يبقاش الجنب اللي تحت استوى قبل اللي فوق. دي نقطة برضو ناخد بالنا منها في السوا يعني. بس وادخلها الفرن، تاخد لها يا جماعة بالظبط معايا 10 دقايق سوا على الفرن الحراري دي. بعد ما عدت المدة ما شاء الله حاجة طالعة اهي عاملة زي البلحة بالظبط. طبعا الطريقة كلها شرحناها واحدة واحدة، وزي ما انتوا شايفين سواها عامل ازاي. طبعا الزبدة عندي انا شغال بلدي وشغال نيوزيلندي الاتنين عشان يدولي تيست عالي وطعم عالي معايا في الاكل. ادي البلدي يا جماعة مسيحها وبحطها في سكوازر زي كده عشان تبقى معايا سهلة في الاستخدام. انما النيوزيلندي بحطها زي ما هي سليمة، ما بتاخدش وقت على الفطيرة وبتسيح. بنقطعها زي كده وهنشوفها مع بعض دلوقتي عاملة ازاي بره وجوه وكل حاجة. شايفين يا جماعة التوريقة عاملة ازاي اهي، شايفينها واحدة واحدة مع بعضينا اهي، كله من اول الفيديو لاخره مع بعضينا اهي، مفيش حاجة عملناها في ظهر الكاميرا. وبكده يا جماعة يكون خلصنا الفيديو. استنوني في فيديوهات تاني.